اهلا وسهلا. اليوم غادي نديكم معايا في مغامرة جديدة، وغادي نوجدوا واحد الرامن ياباني ساهل بنين ومليان نكهات. عمرك تخيلتي رامين ياباني وسط الغابة؟ خليني نوريك كيفاش كيتصاوب بلمسه بيرفوت. باش نوجدوا هذه الوصفة خاصنا هنا النودلز باش نعمر بهم الكرش، وهنا soya sauce باش نعطيو المذاق الياباني، وخاصنا تومة كتحمس القلب، الزنجبيل كيحرك الدم، صدر الدجاج باش نحسو بالقوه. التومه هي صغيرة ولكن كتخلي الرامن يشهق من البنه. سكينجبير، الصراحة ريحته بحال شي دواء ديال الجدة، ولكن في الرامن تيقني كيدير العجب. دابا طريقه التحضير. اول جاجه هي نصوبوا المرق. نخويو الماء، نزيدو الثومه، الزنجبيل و soya sauce، ونسدو عليه باش يسرح في النكهات. ها النودلز طاحوا في الماء، خليهم يرقصوا شويه، ماشي بزاف، غير حتى يولي الطراوه ديال الشينوا. الدجاج خاصو يتشوى بشوية حتى يولي مقرمش من برا وطري من الداخل بحال قلب بيك فوت. البيضة خاصها 6 دقائق بالضبط. لا زايدة لا ناقصه. ومنين كتقطعها؟ ها مجموعة الرامن: النودلز، المرق، الدجاج، البيضة والبصله الخضراء. راه ماشي غير اكله، هذه لوحة فنية من قلب الغابه. الرامن ولا شي حاجة اخرى، كنحس براسي كناكل في الغابة ديال كيوتو. If you liked Bigfoot's ramen, don't forget to like, subscribe to the channel, and leave a comment or even a recipe you want to try.